مشاهدي قناة النهار، صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة ما تضحكش. إذا قانون اللعبة لنهار اليوم راح يكون خاصة الناس كي تحكي لنا حكاية ما تضحكش، ما تضحكش الأول عندك 2000 دينار، ما تضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما تضحكش الثالث عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد من بين المشاركين اللي يحجزوا معنا راح تخسر معنا كل المبلغ. est-ce que راك موافقة؟ ان شاء الله. نعم، OK، des places. حبيبي، السلام عليكم، جوز معنا دقيقة، واش راك؟ ça va. الحمد لله. الاخ راح يحكي لك حكاية، راح نشوفوا ردة الفعل ديالك. اه، ماشي problème. تفضل. رمضان في الشتاء تصوموا؟ ما ضحكتش هذه؟ يعطيك الصحة خويا، شكرا. واحد زلق، طاح، ناض، راح. Blague. واحد كان خارج، عاد ولا للدار. كان blague. شكرا، يعطيك الصحة، راك ربحي معنا 2000 دينار. ما تربح معنا 2000 دينار، مازالوا لك زوج عباد وتربح معنا 6000 دينار. Des places. واحد دار réveil على 8، صونا réveil 8، عاود طفاه. هذه حكايه، هذه اختي. اه ماشي، قال لك واحد زلق، طاح، ناض، راح. ما ضحكتكش. يعطيك الصحة الأخ، شكرا، مبروك عليك، تربحي معنا 4000 دينار. مازال لك واحد ما يضحكش تربح معنا 6000 دينار. كون يضحك هاد واحد تخسر كامل المبلغ. Des places. دقيقة، اسمح لي، سامحني سامحني، جي معنا دقيقة برك. ها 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 نحجب الكرامتين صح. Bon. ما اسمحوا لي. الأخت تحكي لك une blague، نشوفوا برك ردة الفعل ديالك. اه، مليحه هذه. الأخ راح يحكي لك حكاية وراح نشوفوا ردة الفعل ديالك. اه، موافق. ما تضحكش برك. واحد كان موجد حوايجو باش يلبسهم غد من داك، كي ناض الصباح قال خوه لبس له حوايجو. مليح. اه، وشنو زعفتي؟ لبس لي كاع حوايجو. قال لك واحد عام وواحد 6 شهور. فيدي. اه. ما تضحكش الحكايه وضحكت، صرت عليا برك. راهو خسرك في 6000 دينار، يعطيك الصحة. اسمح لنا، اروح دقيقة نديروا عفسة شابة، معليش. Des places. نقلبوا les rôles، انت راح تحكي لها حكاية D'accord. ونشوفوا هي ردة الفعل ديالها. اه، ça marche، مليحه هذه. D'accord، كل ما يضحكش هو راح تربح معنا انت 6000 دينار. اه. دقيقة برك، سامحني. اه، désolé، انا والله ما كنتش على بالي. ما تضحكيش، دوك انا حنربح، c'est tout. تعيش، والله غير صحيت. شغل كي ضحك، شغل عنده بزاف ما ضحك. رافق فيها ياك. قلنا دوك الاخ انت تحكي له حكاية، كل ما يضحكش راح تربح معنا انت 6000 دينار. تفضل. قال لك زوج خرجوا voyage من الجزائر، راحوا لامريكا. نعم. وتبحروا في امريكا، نعاود. الله يبارك. ما ضحكاتكش. قال لك واحد كان يجري، ناض الصباح بدا يجري، تلاقى بصحابه، قالوا له واش راك مع ال footing؟ قال لهم لا لا، راني وحدي. نكارة نكارة، ديري واش تحبي. سكارة على سكارة. ضحكتني، سبحان الله. حسيتها عليا، حسيتها عليا. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار، يعطيك الصحة، شكرا، بارك الله فيك، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، شكرا، صحيت حبيبي. Des places. تهلا فيك. انا اللي انا هذا اللي انا اللي ربح. انا وياك لا، الرجله تهلا فينا، واحد راه وزق. انا داروا 700 كاع اه. معليش، لا حبيت تهلا فينا ولا حبيت. فاش بصح انا اللي ربحت صح. انت ربحت، على بالنا بلي انت ربحت. كيفاش نديرو؟ حتى عباك هي كي قلبها انا اللي ربحت، ماشي انت. اه ولا. فاش؟ عاوني انا زق. نعطيك فاهم. لا لا، هذوما 600 ماشي، انتم كون حابين تخطفوا لي سوا. Mais انا واش قلت لك؟ قلت نعطيك 20، نعطي له 20، والله غير نعطي له، نعطيك 20، لا. عطي له ليه؟ هذا وقف معاك هذا. اه، على بالي، وانا قلت نعطي له 20. شحال؟ 200000. انا على بالي بلي معاهم هادي فين. قول لهم صحة فطوركم، صحة قول لهم فطوركم. صحة فطوركم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. كل شعب الجزائري. كل شعب جزائري. ونشكرك كي شاركت معنا. في كاميرا المخفية. في كاميرا. كي نقول لك اسمع. صياد ولا ماشي صياد؟ صيدتك. صياد حوات professionnel كاع. ايه عزيزي.